صيحوا لي الاعور الوحش يقول شنو طنطا. والله يابا جهال نار كذا شمر حجار علي، وشلون عبالك وحش بالشارع، وانا حالتي المادية تعبانة. يصيحون علي شنو هذا، كأنك شلون طالع لنا من مقبره، شلون الطنطل، يعني حشاك الجين، هيك جهال تشارد منه، وانا حالتي تعبانة المادية، ما عندي فلوس اطلع على الخارج. اي والله واحتاريت هنا بالدكاتره، وديت المستشفيات ما سووا لي شيء. هو شغلته يعني بكي، شغلته تبكي يعني مثيرة فد مرة. شوف شنو حاله سوى، لا يقدر يطلع بمكان، لا يقدر يروح لزيارة، شلون عبالك وحش داخل بين العالم، يعني نازل من الفضاء. زين هو مو انسان مو بشر. باكر عقبه ميت يا اهلي ليه؟ باكر عقبه انا لا اموت يا اهلي لهذا. ما اليوم ما حد يرحم واحد يا ابوي. والله علاج تليف، هو تليف شديد عنده بالاعصاب. وين علاجه؟ والله قالوا علاجه بالخارج. بالخارج، بالعراق هنا ما نقدر نسوي عمليتها صعبة، يراد له قال الدكتور اكثر من اربع عمليات 5. يراد له شديدتين 3 شدات لو يطلعون لو لا. وانت شوف الوضعية. ما طول بحزب فلسطين حكومة باقين ببرنامجنا ونحاول نتخلص من الهموم ونحولها إلى خيرات. بركة دعاكم.